اليوم ميمتي باش تعطيكم الوصفة الكاملة للرز الجربي. شوفوا معايا المنظر، شوفوا معايا البنة. قولوا لنا انتم منين تعملوا الرز الجربي بنفس الطريقة ولا؟ ناخذوا ربطة سلق وربطة معدنوس نقطعوهم، ونقطعوا معاهم صدر دجاجة كاملة، نزيدوهم البصل الربعي والبصل الأحمر، تنجموا تزيدوا السنارية والجلبانة، خلطوا كل شيء مع بعضهم ونزيدوهم الفاح. تكون من حبق ونعناع، فلفل أكحل، كروية، هروس، فلفل أحمر وملح. نزيدوا كاس زيت زيتونة ونخلطوا كل شيء مع بعضه. نحن اليوم اخترنا الشوربة في بلاصة الروز، طولها كاس زيت زيتونة، نخلطوها بالباهي ونزيدوها للخليط متاعنا. خلطوه بالباهي ونزيدوا له 4 مغارف طماطم محكوك وكعبتين طماطم حية. قولوا لنا انتم تحبوه بالروز ولا بالشوربة كيف ميمتي. زيدوه ورق رند، نحطوه في الكسكاس متاعنا باش يفور. اهم حاجة ديما حركوا بالباهي. نزيدوه الحمص على خاطر هاني نحبوه برشا بالحمص. رد بالكم، اهم مرحلة هي التحريك باش ما يعجنش. كان عجبكم محتوى متاع ياني وميمتي اعملوا لنا follow.